مساء الخير، مساء النور، شلونكم يا أصدقاء الطيبين؟ إن شاء الله زينين. تعالوا وياي بجولة بشارع أكد. حبيت اليوم أطلع وأتفرج وأتسوق ونتعشى سوية. تعالوا وياي بهاي الجولة، حبيت أشوفكم شارع أكد ومحلاتها الجميلة والأسواق والأشياء الموجودة بيها اللي ما شايفها. تعالوا وياي. الصراحة هو بين فترة وفترة أني أطلع لهاي المنطقة، كلش كلش حلوة وأسواقها جميلة والمحلات مالتها wow. اكو اسعار زينة واكو اسعار رخيصة واكو اسعار غالية، فكل محل وإله جودته. مثل هذا المحل دخلت له، اسمه الملكة، موجود هو ايضا بشارع أكد. اسعاره كلش زينة، واكو شي زين واكو شي مو زين. بصراحة اشياء حلوة، يعني ماكو شي مو زين. بعد مثلا هسه هذا المانتو كان يبيعه ب45، مسوي عليه عرض. الأحذية من 10 وفوق، من 10 وفوق، والجنط كذلك ب10، وهذني اللي عالرف ب15، وذيك اللي غاد ب10، يعني كله ب10 وب15 وب20، وأسعاره كلش كلش حلوة. صراحة أنا عجبتني هاي الجنطة البيجية أم ديور، كلش حلوة، أخذتها، كانت هاي سعرها 15. حلوة كلش حلوة، ال quality مالتها حلو بنات، يعني تسوى صراحة، تسوى. يعني أنا خذيتها ب25، يعني هنا بشارع أكد الجنط يعني ما شاء الله حلوات، quality عالي، وما تقل عن 25. بس هذا المحل هو الوحيد اللي يبيع اللي جنطة ب15 وب10 وب20، يعني عنده أسعار منوعة. هنا حبيت أدخل للكوخ، الكوخ ما شاء الله ما أعرف شنو اللي مغيرين بيه، أنا أجي بين فترة وفترة بس ما أدري أكو تغييرات، بس الكوخ حلو وأسعاره شوية غالية صراحة، يعني فساتين الأشياء ما تقل عن 25، كله ب40 ب50، قمصان أيضا 35 و30 29، أشكال أكو. وال quality مالتهم حلو صراحة، يعني ليش واحد يحكي إنه ال quality مالتهم حلو، الله يرزقهم إن شاء الله. أنا كلش كلش عجبني هذا الفستان، ردت من عنده أسود صراحة، بس ما لقيت هذا الزيتوني اللي ذاك اللي راح، ردت من عنده أسود ماكو، ما لقيت، خلصان الأسود بسبب محرم. فمثل ما تشوفون تالي طلعت ما اشتريت أي شي من عندهم. ودخلت جولة المجمع فاطمة. مجمع فاطمة هماتين أسعاره حلوة منوعة، كل شي مجمع فاطمة كل شي بيه، بيه ملابس أطفال، بيه رجالي، بيه نسائي، كل شي كل شي بيه، حتى تجهيز baby، مكياج، cosmetic، كل شي كل شي بيه. هنا مثل ما تشوفون حاطين أسود ما شاء الله، والله حلوات ذني الأسود، بس أنا ما رديت من عندهم صراحة. هنا البناطير مثل ما تشوفون ترتيبات من أشياء ال cosmetic. أني ما رديت أي شي من ذني، بس ميامي أختي رادت أسود، حبت تشتري فستان، قالت أريد أشتري كم قطعة أسود، فدخلت تدور. وهنا مثل ما تشوفون الدببة مال الأطفال، الأشياء كل شي عندهم حلو صراحة، يعني منوع، كلش منوع، كل شي تردون بيه، وأسعاره حلوة. أكو عندهم أشياء غالية وأكو أشياء رخيصة. مثل ما تشوفون هنا البناطير، الأقمشة، بناطير القماش، أنواع وأشكال وألوان، كل شي يحبه قلبكم موجود. هنا ميامي اختارت هذا الفستان وحبت تقيسه، ومثل ما تشوفون دخلنا هنا الملابس الداخلية، ما حبيت أصور صراحة، صعدت لي فوق، دخلت قسم الأطفال، هنا تجهيز البيبي، الهدايا، الألعاب، مثل ما تشوفون حلوات والله. عاد دخلت داخذ حذاء تكرمون، ومثل ما تشوفون هنا أشياء البيبي، العطور، البودرات، الملابس الولادية، كل شي كل شي موجود. اشتريت عطر هدية، اشتريت عطر لبنت أختي ولبنتي. وهنا حبيت أوقف، أكو محل بصف مجمع فاطمة، فخطية هو يبيع شباسة، شيبسي الكرادة الشامية، فحبيت أشتري من عنده. صراحة أنا كلش أحب شيبسي الكرادة. هنا هذا المحل القبعة الحمراء مثل ما تشوفون، صراحة هو يعني عادي، هو شارع أكد عادي، بس حلو، يعني إنه مجرد إنه تتفرجون تغيرون جو، مجرد واحد يطلع يتنفس شوية. دخلت الفلافل لبنان، وصلنا ميتين من التعب والجوع، فدخلت فتحت المنيو مالتهم واختاريت. صراحة أسعارهم حلوة وجودة الأكل مالتهم جيدة جدا صراحة، لأن يجيب وياك حار. طلبنا 2 ريزو قص دجاج، وطلبنا وجبة، الوجبة مالتهم ب4500، والريزو ب5، والبيبسي ب500 كالمعتاد. وأخذت دليفري، خلت للساقي، وأكيد بس ما صورت للأسف. وأتمنى منكم ما تنسوني بالتعليق وال like والاشتراك. مع السلامة.